ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ خلاص بقى، كل سنة وانتم طيبين. ايام قليلة على رمضان، وندعي ربنا كلنا اللهم بلغنا رمضان يا رب. يا رب بلغنا رمضان ويكون شهر خير علينا يا رب وفتح، وربنا يتقبلنا عنده يا رب العالمين. النهاردة هنعمل مع بعض زي ما اتفقنا قبل كده ان انا هعمل صنف تفريزات وصنف للغدا. فالنهارده هفرز معاكم شويه طماطم. طبعا أنا كنت فرزت معاكم طماطم قبل كده، ولكن هفرز شويه كمان النهارده، حوالي 8 كيلو مثلا النهارده كمان. هنبتدي بقى مع بعض، هنعمل الطماطم بتاعتنا، وكمان هنعمل الغدا النهارده محشي مشكل. هنبتدي بقى طبعا زي ما انتوا شفتوا كده، انا جبت الطماطم وغسلتها كويس جدا في ميه جاريه، وطبعا شلت العنقود اللي بيكون فيها ده. وخلاص بقى كده صفيتها كويس من الميه وحطيتها على الحله دي على النار. دي اسهل طريقه انك تسبكي بيها الطماطم من غير ما تاخد منك وقت. ايه اللي بيحصل؟ الطماطم بتفضل على الحلة دي على النار، على نار هادية او متوسطة، فبتنزل كل المية اللي فيها. بتحس ان الطماطم كده استوت او اتسلقت. زي ما انتوا شايفين كده قدامكم. في المرحلة دي انت لو عندك هاند بلندر وده هيكون اسهل عليكي، هتنزلي على طول في الحلة وتضربيها وخلاص على كده، وتسيبيها على النار تتسبك شوية. طيب لو ما عندكيش، هتعملي زي ما انا عملت، سبتها كده لحد ما استوت وبعدين رحت ضربها في الخلاط. اول ما ضربتها في الخلاط رجعت تاني رجعتها في الحلة، سبتها شوية على النار تتسبك، وخلاص بعد كده طفيت عليها وسبتها تبرد خالص، ورحت حطاها في اكياس تلاجة وشلتها في الفريزر. وطبعا هنا قدامكم بقى الكوسة والفلفل. وكان في كمان بتنجان. فهبتدي بقى ان انا اقور البتنجان ده واقور الكوسه وهحشيهم. طبعا انتوا عملتوا معايا قبل كده الخلطه بتاعه المحشي. المره دي انا كنت حاشيه الكوسه لحمه مفرومه مع الرز. مش عارفه بقى المقطع ده ما ظهرش معانا ليه في الفيديوهات. وطبعا كان المعتاد بتاعنا محشي يعني لحمه، احنا عكس الناس كلها بتعمل محشي وفراخ، احنا بنعمل محشي ولحمه. زي ما انتوا شايفين. طبعا البوتاجاز في اليوم ده انا فرزت عليه حاجات كتير جدا فكان متوسخ خالص. فهنعمل بقى طبعا التنظيفات بتاعه رمضان مع بعض، ولكن في اخر اليوم ده انا غسلته برضو بالباور، علشان يعني ما سيبهوش كده لحد ما نعمل التنظيفات. فغسلته كويس جدا بالباور ونضفته. وطبعا لسه برضو هفك البوتاجاز حتة حتة مع بعض في التنظيفات بتاعتنا. طيب. البتنجان، انا عن نفسي بحب ان انا ازود السوى عليه شويه، لكن الكوسه لا، لازم تطلع سواها مظبوط، فما تزوديش الشوربه على الكوسه لان هي اصلا بتنزل شوربه. فياريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه، وتعملوا لايك للبيج على الفيسبوك.